السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنكمل مع بعض حاجات نوام العيد. عملت معاكم الغريبة وعملت معاكم البوديفور، والنهاردة ان شاء الله هعمل الكحك. الكحك على البارد، انا مش هعمله مقدوح. ده كيلو دقيق، وهحط عليه معلقتين كبار نشا، معلقتين كبار لبن بودر، معلقتين سكر. وانا بعمله بالفانيليا، مش بعمله بريحة الكحك ولا بمحلب. بالفانيليا بيبقى طعمه جميل جدا جدا، وريحته كمان بيبقى زي بتاع المحلات بالظبط. والخميره، علشان طبعا انا حاطه باكو خميره تقريبا معلقه ونص، وكوبايه الميه الدافيه، وذره الملح. هي وقعت وذره الملح اللي هي بتتحط طبعا في العجين. طبعا هحط كل المواد الجافه، بس نقلب بس الملح الاول. النشا، معلقتين النشا برضك بيساعده ان هو يكون ناعم معانا. معلقتين كبار لبن بودر، معلقه سكر احطها هنا، المعلقه التانية احطها على الخميره. هقلب كل المكونات الجافه دي مع بعضها، وانا مسخنه ميه. الميه تبقى دافيه، ما تبقاش سخنه قوي عشان ما تموتش الخميره. وانا جايبه علبتين فانيليا، هشوفهم معاكم دلوقتي هيعملوا قد ايه. يعني انا عايزه برضك حوالي معلقتين فانيليا، وتكون بودر مش سائله. البودر بتبقى ريحتها جامده شويه كمان. نقلب كل المكونات كده ببعضها قبل ما احط الفانيليا. يعني تعتبر معلقه غير اللي اتكب مني، معلقه مش مليانه. تمام. وهحط التانية برضه. مصممه برضك اللي هي تقع تقريبا معلقتين، مش مليانين قوي، يعني معلقه تبقى ممسوحه. انا بس جايبه كوبايه كبيره علشان تخمر الخميره معايا تبقى براحتها، تعلى يعني الخميره معايا تبقى براحتها. هسيبها بقى على جنب. طبعا انا ما قلتلكوش السمنه قد ايه مع كيلو الدقيق. 550 جرام من السمنه. انا هستعمل سمنه فرن، سمنه طبيعيه فرن. انا بس مجرد فكيتها بس على النار، يعني ساحت مني بس على النار. انا مش هعملها مقدوحه بس كده. طبعا انا برضك مش هحط سمسم، السمسم هحطه في العجوه لما هعمله دلوقتي معاكم. بسم الله. السمنه بقى اللي انتي تحبيها حطيها، يعني اي نوع سمنه تتعمل. بقى كده اقلب فيها بس لغايه ما احس ان هي ايه، اقدر امسكها لا تكون سخنه، تتبس معايا بقى بس كويس قوي. يعني اهم حاجه في الكحك انك انتي تبسي العجين ده كويس جدا عشان يطلع معاكي ناعم. مقدار السمنه كده مظبوط عشان للي بيحبوا ناعم. يعني 550 جرام من السمنه على كيلو الدقيق هيديكي نعومه حلوه قوي. طبعا اللي مش بيحبوا ناعم قوي هيستكفي بس بالنص كيلو. بس بقى بناخد العجينه كده، نفضل نعمل فيه كده. افضل ابس فيه كده لمده على الاقل مش هتقل من 5 دقايق. 5 دقايق حلوين قوي بس العجينه كلها. اجيب كده اللي تحت فوق عشان بس ما يبقاش فيه دقيق مركون تحت. تمام كده حبيبي. هبسها بقى ايه براحتي كده وهرجع لكم. ده الخميره اهي خمرت تمام. ده كده هي على العجينه. كوبايه الميه، هو الكيلو ان شاء الله هيبقى هو كوبايه الميه، يا اما كوبايه ميه على لبن يا اما لبن، بس
انا عشان حاطه لبن بودر في قلب الكحك فاستكفيت بكوبايه الميه. احنا بقى ايه، مش بنعجن العجين، احنا مجرد بس هنلم السائل ده مع العجينه بس كده. الكحك ما بيتعجنش زي باقي النواعم بتاعه العين. لم بس كده الميه اللي موجوده في قلب العجين. برضك الكحك ما بنسيبهوش يخمر 10 دقايق بس تريح العجينه، ونبدا بقى نشتغل فيه وندخل في الفرن على طول. شوف بقى اللي بيستعمل منقاش، اللي بيستعمل بصامه، هوريكم الحاجه اللي انا هشتغل بيها. كده خلاص الميه تعتبر اختفت خلاص من العجين. هسيبها تريح زي ما قلت لكم 10 دقايق. وبعد كده بقى هنشكل الكحك بتاعنا. شوف حته بس كده نضمها ونشوفها تمام. ما شاء الله العجينه معايا تمام. بسم الله. لو شققت معاكي او اي حاجه ممكن تحطي لها معلقه سمنه، لكن هي مش محتاجه سائل. هو كده بالظبط الكيلو عليه كوبايه ميه دافيه، يا اما لبن يا اما ميه ولبن اللي انت عايزاه. تمام. كمان لما تريح هتبقى كويسه. الحله اللي سيحت فيها السمنه كنت سايبه معلقه سمنه وحطيت معلقه سمسم. السمسم ده علشان العجوه. انا جايباه فاتح فقلت ايه احمره بس لونه يعني ايه يصفر شويه. كمان الحركه تحمير السمسم في معلقه سمنه ده ويتحط في العجوه بيدي طعم العجوه حلو قوي جوه الكحك. وممكن الملبن برضك يتعمل بنفس الحركه. كده كده احنا بنحط معلقه سمنه وبنحط معلقه سمسم، فبالتحميره دي بيخليه كده متحمص من جوه بيبقى طعمه حلو. كنا بس يغير شويه. كده بعد ما حمصت السمسم شايفين لونه كده حلو ازاي. عطاني نفس اللون اللي انا ممكن اجيبه بيه، بس هو عشان ده فاتح فانا عملته كده. اللي حابب يحط مكسرات هيكسرها او يطحنها يجرشها كده جرش خشن شويه ويحطها بقى معاها. خلاص كوري بقى اللي انت عايزاه حسب الحجم اللي انت عايزاه وتحطيه. كده كورت كل العجوه بتاعتي. هبدا اعمل الكحك واحطه بقى ارصه في الصاجات. شوف بقى هعمله بالبصامه ولا هعمله بالمنقاش، بس انا هبدا بالبصامه الاول. زي ما هو كده هسيبه بردك متغطي واشيل الحته اللي انا هستعمل منها. نقطع العجينه كده حته صغننه. الكحك لما بيكون صغير ويبقى شكله حلو قوي. اكورها الاول في ايدي. شايفين العجينه عامله ازاي؟ مش محتاجه اي حاجه ما شاء الله. بعمل كده بصباعي بفضل اجوف كده من جوه واحط العجوه واروح قافله عليها كده. تمام. اكورها بايدي. وهرص بقى في الصاج كده قدامي. في الاخر هبصمه مره واحده. كده انا خلصت اول صاج. هبصمه بقى زي ما قلت لكم دقه بعجوه. بسم الله. دي البصامه اللي مش عارفها، وده المنقاش. الاحجام الصغيره دي بتدي اشكال حلوه للكحك. كده خلصت اول صاج. احطه في الرف اللي في النص على 180. هياخد معايا بالظبط حوالي من ربع ساعه لتلت ساعه. وطبعا كل واحد حسب حراره الفرن بتاعه. نشوفوه بعد الربع ساعه هل احمر معانا ولا لا. قطعت العجين قطع صغيره حسب اللي انت عايزاه. والملبن كان عندي بندق جرشته وحطيته عليه وكورته بالشكل ده. طبعا لازم حته زبده تبقى معاكي عشان بردك ما يلزقش في ايديك، وفي ايدك بردك حته زبده علشان ما يلزقش في ايديك. كده كمان بجوف كده العجينه احطها في النص وبقفلها واكورها كده بالشكل ده. بخليها زي ما هي كده وبنقش. بحطها بس على طرف ايدي كده.
نقش بقى اللي انت عايزاه. انا الصراحه مش بعرف انقش قوي يعني، بس هو شغال. تمام كده الشكل ده. بس صغنونه ازاي. كده انا خلصت الصاج التاني اللي هو المنقوش ده اللي بالملبن. كمان عملت دولت معاه، ده اللي اتبقى يعني ما شاء الله. الكيلو عامل لي صاجين والشويه دولت. هدخله بردك الفرن على 180 على الرف اللي في النص. ويعني التاني اخد مني، انا هوريه لكم دلوقتي، اخد مني بالظبط تلت ساعه. كده الصاج اللي طلع من الفرن، طبعا هو سخن طبعا لسه مطلعه، شايفينه زي ما حطيته زي ما شلته، هو ما نفشش خالص والبصمه بتاعته بردك موجوده. لما يبرد بقى خالص نبقى نشيله من مكانه، ما نحركوش خالص لغايه ما يبرد. طبعا اللي عايز يحط سكر هيحط بعد ما يبرد خالص. طلعت الصاج التاني كده من الفرن. طبعا انا بحبه كده فاتح لونه، واللي بيحبه غامق شويه ممكن يفتح الشوايه شويه. بصوا من تحت، وريحته بقى ما اقولكوش عامل ازاي. بس للاسف بقى احنا صايمين لسه، بعد الفطار ان شاء الله نبقى ندوق. ده بقى هرش عليه سكر. عايزه بس اوريلكم النعومه بتاعته عامل ازاي. بس من جوه اللهم اني صايمه. وكده اكون خلصت الكحك. يا رب يكون سهل عليكم ويكون عجبكم. ولو عجبكم ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل سنه وانتم طيبين.